أميرة، عند الشواجد في السعودية أكثر من باقي المنطقة. ومرة أنا وياك قاعدين في مسرح الملك فهد وقلتي لي هذا المسرح أعرض عليه 10 سنين. مسرحيات كل عيد. ايوه. هل أنت سوقك اليوم أصبح الطلب عليك في السعودية أكثر؟ جمهورك سعودي أكثر؟ هو يمكن اذا يعني جينا نقيسها في الخليج كله اكبر شريحه اكيد الجمهور السعودي. صحيح. لكل الاعمال سواء صحيح. الكويتيه البحرينيه. صحيح. انا حسيت نفسي الفتره الاخيره او يمكن من اول ما ظهرت في العولمه ما كنت حاسه فيها، يعني هاي كان اول عمل لي، اول عمل سعودي، وحتى الجمهور كانوا يظنون ان انا بنت سعوديه لان كنت لا لا، اللهجة جديد. لأن تجيدين اللهجة السعودية بشكل جيد، واللهجه السعوديه وتجيدين اللهجة الكويتية بشكل جيد. يعني أنت من الفنانات البحرينيات القلائل اللي يتكلمون كويتي زين. الحمد لله. الشهاده هذه انا لا، اعتز فيها وتكلمين أكيد. سعودي بلبل. فاحس مؤخرا صرت انا مرتبطه في المجتمع السعودي اكثر، يعني في كل شيء، سواء في كلامي حتى في لبسي، حتى في الأطباء اللي تروجين لهم بالسعودية. كل شيء في السعوديه صار. يعني حتى اكثر وقتي في السعوديه. زين، قلتي لي شفتي هالمسرح هذا انا اعرض عليه، سولفي لي شنو اللي عرضتي وشنو اللي سويتي. يعني مركز الملك فهد، يمكن في كثير من الناس لما قلت لهم ان احنا نعرض مسرحيات صار لنا 10 سنوات يقولون وين مسرح في السعوديه؟ نعم، كان في مسرح نسائي، المسرح مقتصر فقط على الحريم، الجمهور والابطال الحريم كلهم حريم، المخرجه، حتى المسرحيات اللي سويتيها. مسرحيات كثيره. مشكلة الأسامي مو ذاكرتها بس. زين، الأعمال كانت إنتاجك ولا تشاركين؟ لا، أشارك فيها، كانت شاركين. إنتاج أمانة الرياض، هي اللي كانت تقيم سنويا هذه المسرحيات للجمهور، وكانت على فكرة مجانا. يعني ما كانت بتذاكر. يعني هاي الصالة كانت فل؟ كانت فل لدرجة أن حتى الممرات كانت تمتلي. يعني قبل ما احنا نعرض مثلا لو كان عرضنا الساعة 8:30 الساعة 7:30 البوابات كلها تتسكر. وطبعا هم يكونوا مجهزين كل شيء، المطافي، الإسعاف، الشرطة، السكيورتي، كل شيء كان مجهز. هذا المسرح السنة هذه هيئة الترفيه الحمد لله ان بدوا فتحوا عندنا المسرح، صار المسرح حاله حال باقي دول الخليج. انا قلتي لي تصدقين هالمسرح انا 10 سنين اعرض عليه، كأنه أيوة. انت جايبه خبر مستنكر، مع انه يعني موجوده مسرحيات النسائيه في السعوديه. مو الكل، مو الكل، يمكن ما كانت مقتصره فقط على مناطق معينه. يعني السنه هذه احنا راح نعرض في الطايف، انا بالنسبه لي اول مره بزور الطايف. وحتى قاعده اسالهم كيف الجمهور تعرضين بالطايف؟ ايوه. عندك مسرحيه بالعيد؟ مسرحيه في العيد ان شاء الله مع الفنانه. انت ماخذه السعوديه بالمناطق. المفروض الحين قاعده ادلهم على كل منطقه، يعني الرياض، الشرقيه، ناظرين موسم الغربيه، بعدين جده. جده اكيد ان شاء الله موسم الغربيه بيكون بعد العيد. يعني شغاله حلو. حابه حبهم لي، وفي نفس الوقت الطايف بالصيف فيها مصطافين. أيوة. يعني فراح تحوشين المصطافين، يعني مو بس جمهور الطايف. والسنه هذه ان ما شاء الله بالعيد هذا الجاي في العيد يكون المصطافين في الطايف. فما راح تغير على الجمهور، هم مرات الرياض بيجون في الطايف. فتجربة جديدة أكيد. والسنة هذه راح أول مرة. مسرحية مختلطة ولا مسرحية مختلطة. وهذه أول مرة مسرحية مختلطة أنت رحت شلون؟ لا، اشتغلت قبل شهرين مسرحية مختلطة، كانت كويتية سعودية، عرضنا في الرياض وعرضنا في القطيف. تفاجأت بالجمهور في القطيف. اشمعنى أن أنت كل المسرحيات اللي بالسعودية اختارونك؟ محبوبة ويحبوني. ليش الإجماع عليك؟ يحبوني ليش؟ ترى من السوشيال ميديا هذا. الحمد لله. من السوشيال ميديا يمكن. مو شرط من السوشيال ميديا، يمكن أنا يعني غيورة على المسرح. حتى لما كلمني المنتج وقال بنسوي مسرحية مختلطة، قلت له لو سمحت أول شيء لازم أعرف الناس، ما نبي نسوي مسرحية تهريج، ما نبي شيء، ما نبي نغير الفكر اللي موجود عن المسرح السعودي. أبي أقدم، لأن دائما أقول له في لقاءاتي، أقول له أنا أقدم رسالة، أقدم هدف، أقدم شيء. أميرة شكلك الزوجية سعودي. ما أدري. ايش مكتوب هني؟ ليش شكلك يا تحبين واحد سعودي ما أعرف، يا بتزوجين سعودي؟ ما ادري. لان مو معقوله 10 سنين تشتغلين مسرح، انت اللي اسمك يتكرر ال10 سنين مستمر، اسامي تروح واسامي ترد وانت اسمك ثابت. بعدين حتى الحين لما يبلشون انت قايله انا عندي في هذا، ومضبطه ان عندك في جده وعندك في ما ادري منو، معناته انت كونتي شبكه علاقات جدا قويه داخل المجتمع السعودي. الحمد لله. يعني انا اكتشفت ان
الجمهور السعودي، وهذا الكلام قلته من قبل. زين يعني قبل لا تدش على يعني نقول مبروك ان شاء الله اميره بتصير عروس قريب. ما ادري، يقولون يمكن 2019 عروس 2019. وين بالصيف أعرف. ولا قبل؟ اتوقع في الصيف ممكن. اوه يمكن ترى وجهك تغير. وين محمد حداد؟ شوف وجهه تغير صار واحد ثاني. فنرجع حق لا لا ما نرجع، لا عروس نرجع. 2019 ان شاء الله ان شاء الله. اوه محمد إن شاء حداد الله. راح يسوي مكياجك العرس. اكيد طبعا، محمد قايل ما في احد يمكيجك غيري انا. وبتسوين إذا سويت بتسوين عرس العرس أصلاً. بالسعوديه؟ ليش السعوديه؟ هو سعودي؟ ما ادري. يمكن في الكويت، يمكن في البحرين، ما اعرف، ما ادري. بتسوينه باي قاعه بالسعوديه العرس؟ لا ما بسوي عرس. بسوي بمركز الملك فهد. في نهايه المسرحيه يسوون الزفه ممكن ترى. والله تدرين عاد انا في بالي دائما قاعده اقول، مع اني مواضيع الزواج ما احب اتكلم عنها يعني، بس اقول لو فكرت اني اتزوج ما ودي بحفله وفستان عرس ابيض وشي، ما ودي يعني، ما حق مو الصوره هذا، بس ممكن حق الصوره. اي حق يعني ممكن الصور حق وبعدين مو مهم يعني ما في الباقي. بالي هذه الحفله وهذه الاشياء يعني. زي مشهور ولا مو مشهور؟ منو؟ اللي ب 2019. لا ما اعتقد انا اقدر ارتبط بشخصيه مشهوره يعني. ليش دائما السالب والموجب؟ انا وايد غيوره آه. وما اتحمل مثلا زين هو بعد زوجي. بيصير غيور. انا خلاص اكيد راح اقطع هالشهره يعني. هذا خبر مهم. هذا اذا تم ان شاء الله يعني. يا إذا تم. جماعة يا جماعة أميرة ليش ما نطلع فاصل؟ تعتزل 2019. زفة يا زفة يا أشرف. لا طبعا اكيد الحين يعني ما لا. عندك شيء بالسعودية؟ ما شريتي شقة بيت شيء بالسعودية على هالروحات والردات؟ ما شريت هو شيء؟ في اكيد في عندك؟ السعوديه وفي البحرين. شريتي؟ الحمد لله. الحمد لله. والله زين ان انت بديتي تفكرين بهالاتجاه. انت مركزه في العقار. هذا جيد. الحين يعني لو رحت السعوديه تسكنين ببيتك؟ لا مأجر البيت، ما اسكن مأجر؟ البيت. اي والله ما انت إيه، سهله. حتى في البحرين مأجرة. بول بس سوالف. ما انت سهله نهائي. عندك في السعوديه صديقه خاصه ولا بس تسافرين؟ عندي خوات بحكم اكيد ان يعني. انت رايحه راده على السعوديه. اكيد في يعني في خوات، ما بقول صديقات، هم خوات، لان ادخل بيوتهم واكون عندهم في البيت. وفي رمضان فاقدتهم اكيد راح بزورهم في الرياض، لازم اتفطر عندهم واكون عندهم يعني. ف ليش تضحكين؟ لا لا لما تسولفين عنهم وجهك احبهم. يتغير. اي احبهم عيونك فعلا. تلمع وجهك حتى يعني يتغير. يقولون لي ان مثلا ان في البحرين كل شيء عندكم، ليش في الرياض؟ حتى الدكاتره، حتى المستشفيات. ما ادري، احيانا الشخص مو شرط على فكره يكون في حبيب او في زوج او وات ايفر. يمكن بعض الناس الحين حتى في السوشيال ميديا انه اهم شيء عندها انه زوج سعودي او شيء. ابدا، انا ما استنقص في اي رجل كان خليجي او كان عربي يعني. ولكن يمكن احيانا تلقين نفسك في هذا المكان او في هذا المجتمع يعني. صرت حتى نفسهم، نفس طبايعهم. ما ادري، احس اني صرت واحده منهم وفيهم يعني. البيئه، مثل ارجع اقول مره ثانيه، الفنيه الصحيه هي الكويت لصناعه الفنان. بس انت تاركه البيئه الصحيه وشغاله في السعوديه. مو يمكن مثل ما ذكرت الادوار اللي كانت تعرض علي يعني. انا لما ابتعدت شوي عن الدراما الكويتيه اتجهت للسعوديه، قدمت مثلا هوامير الصحراء، كان على اجزاء 5 أو 6 سنوات. سكتم بكتم نفس الشيء. فيمكن هذا السبب اللي خلاني بعيده. بالعكس، لو كان في الدور المناسب لي اكيد راح اكون متواجده في الدراما الكويتيه. والله يسعدك. شوف المسرحيه اللي بالطايف راح تلاقين نفس الجمهور، لان قلت لك الطايف الصيف يصيفون ان شاء الله. انا اعرف الطايف بشكل جيد. في الفتره هذه يكونون اهل الرياض كلهم منتقلين هناك. مدينه جميله، راح تحسين بشعور مختلف. هي مدينه من اجمل المدن.